نستكمل النهاردة إن شاء الله كلامنا في الجزء الأخير من الوحدة الثانية درس العدسات. كنا اتكلمنا في الحصة اللي فاتت عن أول نوع من أنواع العدسات، اتكلمنا عن العدسة المحدبة وإيه خواص الصورة متكونة لجسم يقف أمام عدسة محدبة. فالنهاردة بنستكمل الدرس وبنتكلم عن العدسة المقعرة وما هي خواص الصورة المتكونة لجسم يقف أمام عدسة مقعرة. بعد كده نبدأ نتكلم عن الرؤية، كيف تتم الرؤية، ونشوف أهم عيوب الإبصار، نتكلم عن بعض الأمراض اللي بتعرض لها العين، نشوف الفرق ما بين قصر وطول النظر، وأيضا نتكلم عن مرض المياه البيضاء. تعالوا نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبدأ. أول حاجة نرجع نفتكرها من الحصة اللي فاتت إن إحنا كنا بنتكلم عن العدسة، وكنا بنقول إن العدسة هي عبارة عن وسط شفاف بيعمل إيه للضوء؟ بيكسر الضوء، والعدسة بيحدها سطحان كوريان. يبقى وسط شفاف كاسر للضوء يحده سطحان إيه؟ كوريان. ده تعريف الإيه؟ العدسة. بعد كده اتكلمنا عن أنواع العدسات، قلنا إن أنا عندي نوعين من أنواع العدسات، إما أن تكون عدسة مقعرة أو عدسة محدبة. اتفقنا من المرة اللي فاتت إن العدسة المحدبة هي عدسة لامة للضوء، بينما العدسة المقعرة هي عدسة مفرقة للضوء. يبقى العدسة المقعرة زي ما اتفقنا بتسقط عليها مجموعة من الأشعة الضوئية تبدأ تعمل لها إيه؟ تبدأ تفرقها. يبقى هي عدسة مفرقة للضوء تفرق الأشعة الضوئية الساقطة عليها بعد انكسارها. طب أصلا يعني إيه عدسة مقعرة؟ بيقول لي هي عدسة رقيقة من المنتصف وسميكة من الطرفين. أنا بمسك عدسة أو نضارة أي حد بإيدي كده ولاقيها من النص باينة إنها رفيعة ومن على الجوانب تخينة شوية، يبقى دي عدسة إيه؟ مقعرة. طيب تعالوا نشوف خواص الصورة المتكونة للجسم يقف أمام عدسة مقعرة. بيقول لي لو كان الجسم في أي موضع أمام العدسة المقعرة هتكون الصورة كالتالي. تعالوا نشوف مع بعض كده. أولا إزاي أصلا برسم العدسة المقعرة؟ لرسم العدسة المقعرة بناخد خط مستقيم يمثل المحور الأصلي، وعليه بيتم وضع 5 نقاط الأبعاد ما بينهم متساوية. بالترتيب هتكون م واحد باء واحد وصاد وباء 2 وميم 2. طب بعد كده هنعمل ايه؟ نرسم العدسة. العدسة بقى بنرسمها ازاي يا شباب؟ بصوا كده، ده الخط بتاع المحور الأصلي. هناخد ال5 نقط بتاعتنا اللي هي أبعادها متساوية، ادي الصاد وادي الباء 1 وادي الميم 1 وادي الباء 2 وادي الميم 2. بعد كده هنيجي نعمل ايه؟ نيجي نرسم الخط بتاع المركز البصري عمودي طبعا على المحور الايه الاصلي. طيب بعد كده هعمل ايه؟ هوقف المنقله بتاعتي هنا على السطر، ويكون الدوران بتاع المنقله قبل الخط ده بسنه شويه، وارسم الدوران بتاعي، فهيكون عامل بالمنظر ده كده. بصوا قبل الخط اللي انا رسماه بتاع المحور الاصلي. بعدين اجيب المنقله الناحيه دي وارسم برضو الخط التاني، ويعني احاول ان انا على قد ما اقدر تكون الابعاد ما بين الاتنين متساويه. يعني احاول على قد ما اقدر المسافه اللي هنا تبقى قد المسافه اللي هنا، بعدين بالمسطره بتاعتي ابدا ارسم الجزء اللي فوق والجزء اللي تحت. يبقى دي الطريقه اللي انا برسم بيها العدسه الايه المقعره يا شباب. يبقى انا اول حاجه بدات ان انا ارسم العدسه الايه المقعره. طيب لرسم خواص الصوره المتكونه لجسم يقف امام عدسه مقعره مهم قوي ان احنا نراعي التالي. نصيحة مني ليكم نخلي دايما الجسم بتاعي بعيد شوية عن العدسة ونكبره سنة، بس يعني لما تيجي تكبره ما تخلوش أكبر من العدسة، يعني يكون إيه تحت العدسة بشوية. هنشوف أهو الجسم بعته على قد ما أقدر وخليته كبير عشان ما زنقش الدنيا بس عندي في الرسم. يبقى نوقف الجسم كده بعيد في أي حتة بقى مش تفرق معايا وكبير. طب يحصل إيه بقى؟ بيقول لي إن الشعاع الأول هيخرج موازي للمحور الأصلي. طب الشعاع يا مس اللي هيخرج موازي للمحور الأصلي ينكسر مر بالبؤرة صح؟ لا،
لأن دي عدسة مفرقة، فالشعاع مش هيتجمع هنا، لا الشعاع هيتفرق. طب يا مس كده ولا كده ولا كده ولا ايه؟ يتفرق ازاي برضو؟ قالك يتفرق بحيث ان انت لو اخدت الشعاع ده امتداد يكون الامتداد بتاعه مار بالبقرة، يبقى هتثبت مسطرتك هنا وعند البقرة وتطلع بالشعاع بتاعك لفوق، بحيث امتداد الشعاع يمر بالايه؟ يمر بالبقرة. يبقى تاني، الشعاع الأول أهو هيخرج موازي للمحور الأصلي فينكسر بحيث يمر الامتداد بتاعه بالإيه؟ بالبقرة. تعالوا كده نشوف أهو الشعاع انكسر بحيث يمر الامتداد بتاعه بالإيه؟ بالبقرة. طيب تاني شعاع بقى هناخده ازاي؟ تاني شعاع هناخده مار بالمركز البصري لينفذ على استقامته. يبقى الشعاع التاني سهل جدا، هناخده مار بالمركز البصري لينفذ على ايه؟ لينفذ على استقامته بدون انكسار. شايفين الشعاعين ايه اللي حصل لهم؟ الشعاع الاولاني اهو والشعاع التاني اهو، طبعا الاشعه ما اتقابلتش، لكن انا لما مديت الشعاع الاول على استقامته اتقابلوا في النقطه دي، يبقى ده المكان بتاع تكون الايه؟ الصوره. يبقى الصوره بتاعتي هنا يا شباب. تمام. طيب تعالوا نشوف خواص الصوره بقى، نمسح الكلام ده كله ونشوف خواص الصوره. الصوره بتاعتي بتكون صوره تقديريه معتدله مصغره بين الجسم والايه؟ والعدسه. يبقى ناخد بالنا ان الصورة دائما في المراية اسفة في العدسة المقعرة بتكون في نفس جهة الجسم، في نفس الناحية بتاعة الجسم. طب فين بالظبط؟ اقرب منه للعدسة، يعني ما بينه وما بين الايه؟ العدسة. تعالوا نشوف الجزئية اللي جاية دي. خلال شغلي في المرايا والعدسات اتكلمت على نوعين من انواع الصور. اتكلمت على حاجة اسمها صورة حقيقية، وعندي حاجة تانية اسمها صورة ايه؟ تقديرية. طب الصورة الحقيقية كنا بنعرفها ونقول ايه؟ هي صورة يمكن استقبالها على حائل. يبقى الصورة الحقيقية هي صورة ايه؟ بستقبلها على حائل. طب الصورة التقديرية، لا معلش، الصورة التقديرية دي تخيلية، يعني لا يمكن استقبالها على حائل. دايما لما كنت بشتغل بقول ايه؟ صورة حقيقية مقلوبة كذا. يبقى صورة حقيقية يبقى على طول معاها مقلوبة. الصورة الحقيقية تكون دائما مقلوبة، بينما الصورة التقديرية دايما معتدلة. في حالة الصورة الحقيقية أنا بقول يمكن استقبالها على حائل. ليه؟ لأن الأشعة بتتقابل. فلو أنا شغالة في عدسة فبقول صورة تنتج من تلاقي الأشعة المنكسرة. طب لو أنا شغالة في مرايا يبقى صورة تنتج من تلاقي الأشعة الإيه؟ لو أنا شغالة في مرايا هتبقى تنتج من تلاقي الأشعة المنعكس. طب الصورة التقديرية؟ لا، الصورة التقديرية الأشعة ما بتتقابلش، اللي بيتقابل هو امتداد الإيه؟ الأشعة. امتداد الأشعة المنكسرة في حالة العدسات وامتداد الأشعة المنعكسة في حالة المرايا. يبقى تاني، الصورة الحقيقية هي صورة يمكن استقبالها على حائل، صورة تنتج من تلاقي الأشعة، صورة تكون مقلوبة دائما. طيب الصورة التقديرية هي صورة لا يمكن استقبالها على حائل، تنتج من تلاقي امتداد الايه؟ الأشعة أو الأشعة المنكسرة أو المنعكسة، وتكون معتدلة دائما. الصورة الحقيقية تتكون بواسطة ايه؟ في العدسة المحدبة بس. تمام، لو أنا بتكلم على عدسات يبقى هي بتتكون في العدسة المحدبة ايه؟ بس، وتكون إما مصغرة أو مكبرة أو مساوية.
طب يا مس هي ما بتتكونش في حتة تانية؟ هقولك لا، بتتكون طبعا. بتتكون فين؟ في المرايا المقعرة. يبقى تاني، الصورة الحقيقية ممكن أكونها بواسطة إيه؟ بواسطة عدسة محدبة أو مراية مقعرة. طب الصورة التقديرية؟ لا، خدوا بالكم بقى، الصورة التقديرية دي أقدر أكونها بواسطة الأربع قطع بصرية بتوعي عادي. تتكون في العدسة المحدبة لما الجسم يكون واقف قبل البؤرة، وطالما قلت عدسة محدبة يبقى أيضا تتكون في المرآة المقعرة لما يكون الجسم واقف قبل البؤرة. طب الصورة التقديرية تتكون فين كمان؟ تتكون في العدسة المقعرة لما الجسم يكون واقف في أي مكان، وبتكون مصغرة دائما. طالما قلنا عدسة مقعرة يبقى أيضا نفس الكلام ينطبق على المرآة المحدبة. طب تتكون في حتة تانية؟ تتكون في المرآة المستوية. يبقى تاني، الصورة التقديرية تتكون فين؟ تتكون في المرآة المستوية وتكون معتدلة مساوية. تتكون في العدسة المحدبة أو المرآة المقعرة، وفي الحالة دي بتكون إيه؟ مكبرة لما يكون الجسم واقف قبل البؤرة. طب تتكون في الحالة الثالثة فين؟ في العدسة المقعرة أو المرآة المحدبة، ويكون الجسم في أي مكان. يبقى ده كده المقارنة سريعة ما بين الصورة الحقيقية والصورة التقديرية. تعالوا نشوف بعد كده الجزء اللي جاي بيتكلم عن استخدامات العدسات. وناخد بالنا ان احنا عندنا استخدامات كتير جدا للعدسات. في اول الدرس كنا بنقول ان العدسات بتستخدم في علاج عيوب الابصار، وكنا بنقول انها بتستخدم مثلا في تصليح الساعات. فاحنا بنكمل بقى عليها، بنقول ان العدسات تستخدم في صناعة التلسكوبات لرؤية الاجرام السماوية. كمان تستخدم في صناعة الميكروسكوبات لرؤية الاشياء الدقيقة. ايضا تستخدم في المناظير لمتابعة المعارك، هي نظارات الرؤية أو العدسة اللي موجودة في السلاح نفسه عشان أقدر أصوب أو أقدر أتابع المعارك بتاعتي. بالإضافة لكده طبعا احنا اتفقنا إن أنا بستخدمها في علاج عيوب الإبصار، وبستخدمها كمان في إصلاح الساعات. دي كلها حاجات كانت موجودة في بداية الدرس. يبقى دي استخدامات العدسات. يبقى تاني، ليها العدسات استخدام في تصحيح بعض عيوب الإبصار زي مرض قصر النظر، وأيضا مرض طول النظر. الجزء اللي جاي هنتكلم فيه عن كيف تتم الرؤية. تعالوا نشوف مع بعض كده كيف تتم الرؤية. وعشان نحكي عن كيف تتم الرؤية يبقى لازم نتكلم عن تركيب العين. من بنك المعرفة هنتفرج على الجزئية اللي جاية دي، بيقول لي كيف يحدث الإبصار أو كيف تتم الرؤية. خلينا نشوف الأول تركيب العين عامل ازاي. العين زي ما انتم شايفين هي عبارة عن أكتر من طبقة وليها مكونات كتير، فاحنا هنحكي عن الأجزاء اللي موجودة بس عندنا في المنهج. عندنا في مقدمة العين هنلاقي حاجة هنا اسمها عدسة العين. وعدسة العين هي عدسة محدبة، عدسة لامة للضوء، تجمع الأشعة الضوئية الساقطة عليها بعد انكسارها في نقطة وتوديها عند منطقة كده في قاع العين تسمى بإيه؟ تسمى بالشبكية. يبقى الأشعة بتتجمع وتتكون عند الشبكية. قدام العدسة بيكون عندي جزء كده صلب شوية يعرف باسم القرنية. طيب ايه كمان؟ ملحق بالشبكية أو جنب الشبكية كده في نهاية الكرة بتاعة العين عندي العصب البصري، اللي هو بياخد الإشارة بتاعة الصورة وينقلها إلى المخ عشان يبدأ يترجمها. طيب تعالوا نحكي بقى عن الرؤية العادية وكيف تتم الرؤية. الشمعة اللي موجودة قدامكم دي يا جماعة عشان يحصل أو تحصل عملية الرؤية، خلينا نقول إن أنا مش بشوف في الضلمة، لازم يكون عندي مصدر ضوئي. فمصدر الضوئي بتخرج منه الأشعة
وتخبط في الشمعة بتاعتي أو في الجسم اللي واقف هنا، وتبدأ تنعكس الأشعة من الجسم ده إلى العين. لما تمر الأشعة عبر عدسة العين، عدسة العين عدسة محدبة، بتبدأ تجمع الأشعة الضوئية، تكسرها، تجمعها لي في نقطة عند الشبكية. طب الصورة المتكونة على الشبكية بتكون صورة ايه؟ بيقول لي بتكون صورة زي ما انتم شايفين كده، صورة مقلوبة ومصغرة. طب هل احنا بنشوف الحاجات مصغرة ومقلوبة؟ لا طبعا. طب ده يجي دور ايه بقى؟ يجي دور العصب البصري. العصب البصري يبعت إشارة بالصورة المتكونة دي لمركز الرؤية في المخ، فيبدأ يعمل ايه بقى؟ يبدأ يعمل تصحيح للصورة، يعدل الصورة ويرجعها لي لحجمها الطبيعي مرة تانية. طب لو حصل اختلاف في أي مكون من المكونات دي، هيبدأ يحصل عندي مشكلة في الرؤية. ليه؟ لأن الأشعة لازم تتجمع بالملي على الشبكية. لو الأشعة مثلا العدسة بتاعتي كانت سميكة شوية، أو قطر العين كان طويل أو أصغر شوية، الأشعة مش هتتجمع على الشبكية، تتجمع قبل أو بعد الشبكية، وبالتالي الرؤية بتاعتي بتكون غير واضحة. هنا بقول إن أنا عندي عيب من عيوب الإبصار. تعالوا نشوف. بيقولي خد بالك إن لو أنت شخص طبيعي، فالشخص الطبيعي مدى الرؤية بتاعته مفروض إن هو بيرى الأجسام بوضوح في بعد لا يقل عن 25 سنتي وما يزيدش عن 6 متر. يبقى تاني، أنا بشوف الأجسام اللي موجودة قريب على مسافة لا تقل عن 25 سنتي بشكل واضح جدا. لو عندي كتابة موجودة على بعد 25 سنتي فأنا هشوفها حلوة قوي. أقل من 25 سنتي هتبقى الرؤية غير واضحة زي ما انتم شايفين. طب لو الأشياء بعيدة، فبعيد لحد 6 متر أنا بشوف، أزيد من 6 متر هتبدأ الرؤية تكون غير واضحة شوية. بس ناخد بالنا إن العملية دي بيتدخل فيها حاجات كتير. يعني أنا مثلا ما اجيش أقول لك خط بالحجم ده وأنت هتشوفه على بعد 6 متر، طبعا لأ. تمام، يبقى حجم الجسم نفسه هيفرق معايا. يعني انا مثلا لو شجره واقفه على بعد 6 متر، شجره موجوده على بعد 6 متر مني، فانا هشوفها حلو جدا، والورق بتاعها باين والتفاصيل، ولو في عصفوره على الشجره انا هشوفها وكل حاجه. لكن لو انا بعدت مثلا ل 12 متر ولا حاجه، هبدا احس ان الشجره دي عباره عن ايه؟ عباره عن كتله خضراء بس، لكن انا مش عارف اميز التفاصيل بتاعتها. يبقى ده الفكره بتاعت المدى بتاع الرؤيه. يبقى تاني، العين بترى الاجسام بوضوح على بعد تراوح من 25 سنتيمتر وحتى 6 متر. من اشهر عيوب الابصار مرضين. المرض الاول يعرف باسم قصر النظر. قصر النظر معناها ان انت عندك مشكلة في الرؤية، فانت بتشوف من اسمه كده قصر، يعني انت بتشوف القريب بس حلو، لكن البعيد مش بشوفه حلو. يبقى قصر النظر هو عيب بصري يؤدي الى رؤية الاجسام القريبة بوضوح، في حين ان انا بشوف الاشياء البعيدة مشوهة. يبقى زي ما انتم شايفين القريب انا شايفه حلو قوي، لكن البعيد بدأت الصورة ما تكونش واضحة. طب العكس بقى، طول النظر. طول النظر معناها ان انت بتشوف البعيد بوضوح، لكن الحاجات القريبة منك لا مش شايف كويس. يبقى الحاجات موجودة على بعد 25 سنتي 30 سنتي، الحاجات دي لا انا مش شايفها حلو، لكن ابعد الكتابة عني سنة هبدأ اشوفها حلو. يبقى انا في الحالة دي عندي عندي طول نظر. طيب تعالوا نشوف اسباب حدوث قصر النظر واسباب حدوث طول النظر. عشان نفهم قصة أسباب حدوث قصر وطول النظر يا شباب، خلينا نتكلم عن العين الطبيعية. اتفقنا إن كروية العين لازم تتناسب مع سمك العدسة اللي موجود عشان أبدأ أشوف الرؤية بتاعتي بشكل كويس. طيب لو العين كبرت شوية، كروية العين زادت شوية، واخدين بالكم الأشعة اتقابلت في نقطة قبل الشبكية. مش الأشعة كانت المفروض تتكون على الشبكية هنا، لا الأشعة اتقابلت في نقطة قبل الشبكية. يبقى في الحالة دي
أنا بقول إن أنا عندي قصر نظر. يبقى الأشعة اتقابلت بدري قوي، فمعناها إن أنا عندي قصر نظر. يبقى تاني، ايه اسباب قصر النظر؟ اول حاجة ان انا يكون عندي زيادة في نصف قطر كرة العين، فالاشعة اتقابلت قبل الشبكية، او العدسة نفسها تخنت شوية، فالعدسة التخينة زي ما احنا اتفقنا من الحصة اللي فاتت بتجمع الاشعة اقرب، فما كونتش الاشعة عند الشبكية. يبقى تاني، اسباب قصر النظر هو زيادة في نصف قطر كرة العين وزيادة في تحدب سطحي العدسة. في الحالة دي الأشعة بتتجمع في نقطة قبل الشبكية وترجع تتفرق تاني، فاللي بتسقط على الشبكية بتكون أشعة مش مركزة كده، وبالتالي بتكون الرؤية غير واضحة. طب في طول النظر العكس بقى، العين صغرت، المفروض العين الطبيعية تكون هنا، لا العين صغرت شوية، فالأشعة بتتجمع في نقطة افتراضية خلف الشبكية. برضو لما اجي ابص على الشبكيه، الاشعه اللي سقطت عليها ما كانتش متركزه او ما كانتش متجمعه، وبالتالي الرؤيه بتكون غير واضحه. يبقى طول النظر اسبابه هو نقص في قطر كره العين او نقص في تحدب وجهي العدسه. طيب، في قصر النظر زي ما اتفقنا الاشعه بتتجمع في نقطه قبل الشبكيه. طب في طول النظر العكس بقى، الاشعه بتتجمع فين؟ في نقطه خلف الشبكيه. طب طريقة العلاج، يقولي خد بالك ان انا عندي في قصر النظر الاشعة بتتجمع بسرعة قوي، فانا عايزة اعطلها، عايزة ارخم عليها وافرقها شوية قبل ما تدخل على العين، فبحط لها عدسة مقعرة بحيث ان الاشعة لما تخش تتفرق شوية قبل دخولها للعين فتتجمع مباشرة عند الشبكية. طب في حالة العدسة المحدبة الاشعة بتتأخر قوي عبال ما تتجمع، فانا بحط لها عدسة محدبة تانية عشان تساعد في سرعة تجميع الأشعة، فتدخلي الأشعة بسرعة عند الشبكية. هعيد الرسم دوت عشان مسار الأشعة هنا مش سليم، بس هنشوفه مع بعض بشكل تاني أوضح. لو في أي سؤال عند حضراتكم يا ريت تبعتوه. أنا متابعة معاكم من الشات يا جماعة، لو في حد عنده أي مشكلة يا ريت يقولها لي في الجزء اللي اتشرح. تمام، نستكمل. يبقى تاني تعالوا نراجع كده مع بعض. احنا اتفقنا ان عشان نشوف الحاجة بوضوح العين بتشوف ازاي؟ العين بتشوف ان الجسم بيبقى واقف قدامها، بتسقط الأشعة الضوئية على الجسم، تبدأ تنعكس من عليه وتخش للعين. عبر عدسة العين بيحصل الانكسار وبتتجمع الأشعة في نقطة عند الشبكية، بتكون الصورة مقلوبة مصغرة. بعدين الشبكية ترسل بيها إشارة عبر العصب البصري إلى مركز الرؤية عشان في المخ طبعا، عشان خاطر يبدأ إن هو يعدل الصورة ويرجعها تاني لوضعها الأصلي. الشخص السليم تاني اتفقنا إن هو بيرى الأشياء بوضوح في مدى يتراوح بين 25 سنتيمتر وحتى 6 متر. واتفقنا إن في حالة قصر النظر الأشعة بتتجمع في نقطة قبل الشبكية، فبحط لها عدسة مقعرة عشان تفرق الأشعة سنة وتجمعها لي في نقطة على الشبكية. أما في حالة طول النظر فالأشعة بتتجمع افتراضيا في منطقة بعد الشبكية، فأنا عايزة أحط لها عدسة محدبة عشان تزود من تجميع الأشعة وتكون لي صورة عند الشبكية مباشرة. يبقى تعالوا نشوف كده المقارنة، وهي مقارنة هامة ما بين قصر وطول النظر. يبقى تاني، قصر النظر معناها ان انا بشوف قريب بوضوح، قاف قاف. قصر النظر خدوا بالكم حرف القاف هيبقى ماشي معانا كتير فنركز. يبقى قصر النظر معناها رؤية الأجسام قريبة بوضوح والبعيدة مشوهة. طب مكان تكون الصورة أمام الشبكية، أو ممكن نقول قبل الشبكية،
عشان خاطر تحفظوهم كده. يبقى الصورة بتتكون في نقطة قبل الايه؟ الشبكية. طيب الأسباب بنعكس فيها مش هو قصر نظر، يبقى زيادة في قطر كرة العين وزيادة في تحدب سطحي العدسة. يبقى زيادة في قطر كرة العين وزيادة في تحدب سطحي الايه؟ العدسة. طب العلاج، بعالج باستخدام نظارة طبية عدستها مقعرة. طب ليه عدسة مقعرة؟ الأشعة بتتجمع قبل الشبكية، فعشان أعالج لازم أحط عدسة مقعرة. عشان بصوا كده شايفين الأشعة ايه اللي حصل لها يا جماعة؟ اتفرقت سنة اهي، عطلتها شوية اهي، شايفين الشعاع اتفرق شوية اهو، عشان لما يخش على العدسة بتاعة العين يبدأ يتجمع في مكانه الصحيح. يبقى لو جالي سؤال علل لما يأتي تستخدم نظارة طبية عدستها مقعرة في علاج قصر النظر، هقول له حتى تفرق الأشعة الضوئية قبل دخولها للعين فتتكون الصورة على الشبكية. طيب نرجع تاني لطول النظر بقى. العكس، يبقى طول النظر معناها ان انا بشوف بعيد حلو والقريب مشوه، رؤية الأجسام البعيدة بوضوح والقريبة مشوهة. طب الصورة فين؟ طويلة بعيد بعد الشبكية. طول يبقى هنعكس نقص في نصف قطر كرة العين، فبالتالي الشبكية بتكون قريبة من العدسة، أو نقص تحدب سطحي العدسة وبالتالي البعد البؤري بتاعها كبير فالأشعة اتجمعت متأخر. طيب طول النظر أعالجه باستخدام إيه؟ الأشعة بتتأخر قوي في التجميع، فأنا عايزة أروح أبعت حد يستعجلها يجمعها لي أكتر، فهنحط عدسة تانية محدبة فتجمع الأشعة سنة عشان تخش على العدسة التانية فتجمعها قوي وتكون الصورة عند الإيه؟ عند الشبكية. كده تمام يا شباب؟ قصر وطول النظر. شكرا شكرا. يعني خليني انشر شويه الاجابات بتاعتكم عشان تشوفوها وتبقوا شايفين بسمله ما شاء الله شغاله معايا. في حد مش كاتب اسمه ممكن تقولي اسمك في الشات عشان خاطر ابقى عارفه بس مين اللي بيتكلم؟ تمام. فين بقيه الناس يا شباب؟ اللي داخل بس من غير اسمه يا ريت يقول لي اسمه عشان ابقى عارفه انا بكلم مين ارد عليه. القانون ده بتاع ايه يا بسمله؟ لسه بدري عليه قوي. طب هنحكي عن ايه دلوقتي؟ هنحكي عن العدسات اللاصقه. ما هي العدسه اللاصقه؟ اكيد شفتوها كلكم قبل كده. بيقول لي خد بالك العدسه اللاصقه هي عباره عن ايه؟ هي عباره عن عدسات رقيقه جدا مصنوعه من البلاستيك الشفاف، توضع مباشره على قرنيه العين ويسهل نزعها. تمام. يبقى اقدر ان انا احطها على القرنيه بتاعه العين. اتفقنا يا جماعه من المره اللي فاتت ان القرنيه اللي هو الجزء الايه القداماني دوت اللي قدام الايه العدسه. فانا بحط العدسات اللاصقه على القرنيه واقدر ان انا اشيلها وقت ما احب. في فيديو لذيذ قوي على بنك المعرفة ممكن تدخلوا تشوفوه عن كيفية صناعة العدسات اللاصقة، بس أنا طبعا ما جبتهوش، انتوا ممكن تخشوا تطلعوا عليه. يبقى تاني، العدسة اللاصقة هي عبارة عن بديل بقى لاستخدام النظارات الطبية. هي عدسات رقيقة مصنوعة من البلاستيك الشفاف يمكن وضعها على قرنية العين ونزعها بسهولة. بستخدمها ايه؟ بستخدمها بدلا من النظارات الطبية لعلاج طبعا عيوب الايه الابصار. نحكي بعد كده عن مرض المياه البيضاء. بعض الناس عافانا الله وإياكم بنلاقي عندهم العين
العدسة يا جماعة على فكرة شفافة، يعني انتوا لو جيتوا تسألوني فين شكل العدسة بتاعت العين هقول لك العدسة شفافة، مش بقدر ان انا اشوفها. لكن بصوا العدسة لما اتحولت للون الابيض اهو واضح قوي مكانها، يبقى ده مكان عدسة الايه العين. طيب تعالوا نشوف مرض المياه البيضاء او المعروف علميا باسم الكاتاراكت. بيقول لي خد بالك مرض المياه البيضاء هو عبارة عن مرض بيصيب عدسة العين ويخلي فيها اعتام ويخلي الرؤية بتاعتنا غير واضحة. مرض يصيب العين يسبب صعوبة في الرؤية نتيجة لإعتام عدسة العين. خلينا نفهم الأول إيه قصة العدسة يا شباب. العدسة دي عارفين عاملة شبه البالونة كده وبيكون جواها سائل شفاف، هي بالظبط النسيج بتاعها عامل كده. طيب بمرور الزمن ونتيجة لبعض الأسباب اللي هنتكلم عنها دلوقتي، السائل اللي موجود جوه عدسة العين ده بيبدأ يتغير لونه، العدسة نفسها بتبدأ تتحول من اللون الشفاف للون الأبيض. تخيل انت جيت عندك في البيت والإزاز بتاع الشباك بدل ما هو شفاف رحت انت دهنه أبيض، هتشوف حاجة؟ أكيد لأ. يبقى هيحصل عندي صعوبة في الرؤية، مش هعرف أشوف حاجة. طب ده بيتعالج يا مس؟ لا، هي كده العدسة باظت. فالعلاج بتاعنا بيكون عن طريق استبدال عدسة العين جراحيا. يبقى تاني تعالوا نشوف كده. يبقى زي ما انتم شايفين العدسة حصل فيها اعتام عشان ايه بقى؟ بيقول لي لعدة اسباب. اول سبب هو كبر السن. يبقى بمرور الزمن احنا كلنا معرضين للاصابة بمرض المياه الايه البيضاء، خاصة لو في استعداد وراثي. يعني ايه استعداد وراثي؟ يعني لو انت عندك حد في العيلة قريب منك ومصاب، يعني مثلا الاب الام كانوا مصابين بالكاتاراكت، فمن المتوقع ان احنا كمان نصاب زيهم. طب في اسباب تانية بيقول لي زي التأثيرات الجانبية لبعض العقاقير الطبية. يعني لو انتوا بصيتوا على الأدوية اللي احنا بنتناولها في حياتنا اليومية هتلاقوا في حاجة اسمها آثار جانبية للأدوية. بعض الأدوية هتلاقوا من ضمن الآثار الجانبية بتاعتها الإصابة بمرض المياه البيضاء. طب ايه كمان؟ بيقول لي الإصابة ببعض الأمراض. عارفين احنا مثلا بيجيلنا دور برد تلاقي عندنا ايه؟ زورنا وجعنا. لما يبقى عندنا مثلا لوز او حاجه تلاقي زورك وجعك، سخونيه ورعشه، صح كده؟ يبقى دي شويه حاجات متلازمه مع بعضها، اعراض متلازمه. فبعض الامراض بيكون من ضمن الاعراض بتاعتها ظهور المياه الايه البيضاء او اعتام عدسه العين. يبقى تاني الاسباب كبر السن، استعداد الوراثي، التاثيرات الجانبيه للعقاقير الطبيه، واخيرا الاصابه ببعض الامراض. نعالج ازاي يا مس؟ عن طريق التدخل الجراحي. استبدال عدسة العين بعدسة بلاستيكية تزرع في العين على الدوام. يبقى ناخد بالنا في فرق ما بين العدسة اللي أنا هزرعها دلوقتي ما بين العدسات اللاصقة. العدسات اللاصقة دي يعني حاجة مؤقتة كده بشيلها عشان أعالج بيها قصر وطول النظر، بس أحطها وأشيلها عادي. لكن هنا لا، ده أنا وخدوا بالكم في العدسات اللاصقة أنا حطيت العدسة فوق عدسة العين الأصلية، تحديدا فوق القرنية طبعا بتاعت العين. لكن هنا في المياه البيضاء لا، انا بنزع العدسه جراحيا وبحط عدسه تانية مثبته مكانها على الايه الدواء. حد عايز يسال حاجه حتى الان؟ تمام يا شباب، ممتازين طبعا الناس اللي متابعه معايا. قولوا بس اسمائكم عشان اعرف اقول الاسماء. اكتبوا لي في الشات الاسماء بتاعتكم. تعالوا نشوف كيف يتم قياس مساحه الاراضي ببعض الاجهزه. اكيد معظمنا واحنا ماشيين مره في الشارع اتفاجئنا ببعض المهندسين ومعاهم جهاز زي ده. الجهاز ده هو عبارة عن حاجة كده شبه الكاميرا، وبيكون واقف طبعا واحد تاني قصاد المهندس في منطقة بعيد. يعني أنا لو عايز مثلا أقيس المسافة من هنا لحد هنا،
فبيجي شخص اللي هو المهندس بتاعي واقف قدام الجهاز، وفي واحد مساعد ليه بيقف في الحتة دي. طب هنعمل ايه بقى؟ بيقول لي خد بالك بيتم قياس مساحة الأراضي عن طريق أجهزة خاصة. الأجهزة دي بتكون مزودة بمرايا وعدسات تستخدم في تحديد الارتفاعات والإيه والمسافة. طب تيجوا نشوف فكرة الجهاز ده. المهندس واقف هنا وماسك الجهاز، وأنا عايزة أقيس المسافة من هنا لهنا. هيعمل إيه هو؟ الجهاز ده فكرة عمله إن هو بيرسل أشعة ليزر. هنبعت أشعة الليزر تخبط فين هنا بقى يا جماعة؟ الشخص اللي واقف هنا واقف ماسك مراية. المراية طبعا بتعكس الضوء، يبقى شعاع الليزر هيخبط هنا ويرجع للجهاز تاني يستقبله، ينعكس ويرجع تاني يستقبله الجهاز. يبقى تاني الجهاز هنا، وهنا في مراية، الشعاع طلع خبط في المراية ورجع استقبله الجهاز تاني. طب شعاع الليزر ده ضوء، والضوء سرعته معروفة، يبقى أنا عندي عين معروفة. سرعة الضوء انتوا عارفين 3 في 10 أس 8 متر على الثانية. طب الجهاز ده فكرته ايه؟ فكرته ان هو بيقيس الزمن ما بين ارسال واستقبال الشعاع الضوئي، يعني بيجيب لي الزمن. فاصبح عندي الزمن والسرعة. طب عن طريق الزمن والسرعة اقدر احسب المسافة؟ اه طبعا. مش فاء تساوي عين في زاي؟ الله ينور عليكم. يبقى انا كده قدرت احسب المسافة. لا يا مس ستوب، مسافة ايه اللي قدرتي تحسبيها؟ ده انتي مدخلة الزمن رايح جاي، يبقى المسافة اللي طلعت لك دي هي المسافة رايح جاي برضو. حلو، برافو. الناس اللي شاطرة هتقول لي خلاص نقسم على 2. يبقى فاء هنا تساوي عين في زاي على 2. تمام. عمل الجهاز ده إنها ترسل حزمة من أشعة الليزر وتستقبلها بعد انعكاسها عبر مرايا، وبالتالي نقدر نحسب المسافة من العلاقة عين تساوي فاء في زاي على 2. تمام يا بسملة. بسملة بتقول لنا ان اسم الجهاز توتال ستيشن. تمام يا بسملة، مفيش مشكلة. تعالوا نشوف مع بعض الأمثلة على العدسات بقى ونطبق. يلا نشوف المسألة. وضع جسم طوله 2 سنتيمتر على بعد 5 سنتيمتر من عدسة محدبة بعدها البؤري 2.5 سنتيمتر. بصوا يا شباب، النوع ده من المسائل أول حاجة خلينا نكون متفقين عليها ما نتوهش وسط الأرقام. أدور على إيه أولا؟ أول حاجة تدور عليها نوع القطعة البصرية عشان تحل صح. انت شغال ازاي؟ عدسة ولا مرايا ونوعها ايه؟ فأول حاجة تدور عليها في المسألة ان انت شغال على ايه؟ على عدسة محدبة. تجري حضرتك على طول وترسم العدسة المحدبة بتاعتك. فاكرين عدسة محدبة هنعمل ايه؟ خط مستقيم ونحدد عليه 5 نقط أبعادهم متساوية. اهو رسمنا العدسة الايه؟ المحدبة. باء وميم وباء 2 وميم 2 وصاد. صاد دي على فكرة في كتاب المدرسة معمولة قاف، فما فيهاش أي مشكلة. طب تاني حاجة أدور عليها إيه؟ تاني حاجة أدور عليها في المسألة، عايز تعرف الباء بكام والميم بكام.
عذرا من انقطاع التيار الكهربي، حد من فريق الإعداد يقول لي إن الدنيا تمام. الشاشة تمام ظاهرة قدام حضراتكم يا أساتذة ولا؟ والصوت؟ أم، حد بس يقول لي يا جماعة الشاشة كانت تمام ولا لأ؟ عودنا تاني معاكم. قبل ما نكمل بس هو كارلس كان بيحكي على الجزئية دي بتاعت مساحة الأراضي. كيرف العلاقة اهي فاء تساوي عين في زاي على 2. القانون بتاعها اهو فاء تساوي عين في زاي. تاني بعتذر عن التيار الكهربي وانقطاعه. قياس مساحة الأراضي، يعني بنعتمد فكرة عمل الجهاز بتاع قياس مساحة الأراضي على إرسال أشعة ليزر واستقبالها مرة أخرى، وبعدين نقدر إن احنا نحسب المسافة عن طريق فاء تساوي عين في زاي على 2. يبقى ده القانون المستخدم.
كمان بعد كده اتكلمنا عن المسألة دي. أنا عدت بس كلامي من البداية عشان خاطر الجزء بتاع انقطاع التيار الكهربي. يقول لي وضع الجسم طوله 2 سنتيمتر على بعد 5 سنتيمتر من عدسة محدبة بعدها البؤري 2.5 سنتي. عايزين نذكر بعد الصورة وخواص الصورة وطول الصورة. اتفقنا ان اول حاجة ادور عليها في المسألة عشان ما اتلخبطش بالارقام اللي موجودة ان انا ادور على نوع القطعة البصرية اللي انا بشتغل عليها، هي عدسة ولا مراية ونوعها ايه. فهيقول لي عدسة محدبة، يبقى على طول اروح جاري ارسم العدسة المحدبة زي ما احنا اتفقنا. طب رقم 2 ادور على ايه؟ ادور على حاجة من الاثنين دول، يا بعد بؤري او نصف قطر تكبر. عايز اعرف مين بكام وباء بكام. فهنا هو مديني ايه؟ مديني بعد بؤري. بعد بؤري 2.5، يبقى ده 2.5، يبقى على طول هنا كام؟ 5. يبقى ده 2.5 سنتيمتر، يبقى ده 5 ايه سنتيمتر. يبقى هنا 2.5 وده الضعف 5 سنتيمتر. حطيت الارقام انا كده تمام قوي. ابدا بقى ادور على باقي الارقام اللي موجوده عندي. طب ايه الارقام اللي موجوده عندي تاني في المساله؟ ها، الجسم واقف على بعد 5 سنتي، يبقى الجسم هنا عند المركز. تاني يا شباب، يبقى آخر جزء اتكلمنا عنه إن عندي يتم قياس مساحة الأراضي عن طريق الجهاز الموضح أمام حضراتكم، وبيتم حساب المسافة باستخدام العلاقة ع تساوي أو فاء تساوي ع في زاي على 2. تعالوا نشوف مع بعض مسائل. يقول وضع جسم طوله 2 سنتيمتر على بعد 5 سنتيمتر من عدسة محدبة بعدها البؤري 2.5 سنتي. عايزين نحسب بعد الصورة المتكونة عن العدسة، خواص الصورة وطولها. أول حاجة بنتكلم فيها إن أنا أدور في المسألة على نوع القطعة البصرية الموجودة. لازم أعرف هي عدسة ولا مراية ونوعها إيه. فده رقم 1، إنها عدسة محدبة، فعلى طول أجري أعمل العدسة الإيه المحدبة. يبقى أدي الخط بتاع المحور الأصلي، الخط بتاع المركز البصري، والخمس نقط اللي أبعادهم متساوية بالترتيب هم م 1 باء 1 صاد باء 2 وميم 2. نرسم العدسة بتاعتنا وكل حاجة ما فيهاش مشكلة بالطريقة اللي احنا قلنا عليها. بعد كده ادور على ايه؟ بعد كده لازم اعرف المسافات دي بكام. فتاني حاجة ادور عليها في المسألة يا اما بعد بؤري يا اما نصف قطر تكبر. فانا هنا عندي بعد بؤري بكام؟ ب2.5، يبقى البؤرة هنا 2.5
سنتيمتر. المركز بكام؟ الضعف ب5 سنتي، يبقى ده 2.5، والمركز على طول الضعف ب5 سنتي. هدور بعد كده بقى على باقي الأرقام وأبدأ أحطها. إيه هي؟ بيقول لي إن الجسم واقف على بعد 5 سنتي. 5 سنتي يعني فين؟ يعني عند المركز بالظبط، والمركز ب5، يبقى الجسم واقف هنا. طب الجسم أصلا طوله قد إيه؟ طوله 2 سنتي، يبقى أجي هنا عند الجسم وأكتب إن طوله 2 سنتيمتر، وأبدأ بقى أرسم بشكل إيه؟ المتعارف عليه. أنا كده واقف عند المركز، فاكرين عند المركز تتكون الصورة إيه؟ تعالوا كده نحل مع بعض. عند المركز يا شباب بتكون الصورة حقيقية مقلوبة مساوية للجسم وعند المركز. مش أنا كان المركز بتاعي ب2.5 سنتيمتر، يبقى بعد الصورة المتكونة هتكون كام؟ 2.5 سنتيمتر برضو. متنسوش لازم ترسموا. طب خواص الصورة حقيقية مقلوبة مساوية للجسم عند المركز، يبقى لازم أقول عند المركز أو على بعد 5 سنتيمتر من العدسة. طب طول الصورة، هو مش الجسم كان 2 سنتي والصورة مساوية، يبقى الصورة بتاعتي برضو 2 سنتيمتر. هل في مشكلة حتى الآن؟ الدنيا تمام؟ الصورة ظابطة معاكم يا جماعة والكلام ولا ايه؟ اه 5 سنتيمتر، لا هنا 2. طول الجسم 2 سنتي. تمام انا معاك. عذرا، كويس جدا ان مين بقى اللي علق؟ تقريبا كيرلس هو اللي علق. مصطفى. شكرا يا مصطفى ليك. مصطفى كان بيفكرني ان مس خدي بالك البقرة هي اللي كانت عند 2.5 والمركز كان ب5. ماشي يا مصطفى، شكرا لك. يبقى البقرة كانت عند 2.5 والمركز كان عند 5 سنتيمتر، يبقى الجسم بيتكون عند ايه؟ على بعد 5 سنتيمتر من العدسة، زي اصلا ما انا كاتبة في الإجابة، ولكن انا حطيت الأرقام على الرسمة. وضعت عدسة في مواجهة أشعة الشمس فتجمعت الأشعة وتكونت لها صورة مصغرة جدا على بعد 20 سنتيمتر من المركز البصري للعدسة. عايزين نوع العدسة ونحسب بعدها البؤري ونوضح خواص الصورة المتكونة للجسم يقف على بعد 10 سنتيمتر من العدسة. اتفقنا. أول حاجة أدور عليها في السؤال إن أنا أحاول أجيب نوع العدسة. أجيب نوع العدسة هنا منين؟ وضعت عدسة في مواجهة أشعة الشمس فتجمعت الأشعة، عدسة لامة، يبقى عدسة محدبة. يبقى نوع العدسة هنا أول حاجة هي عدسة إيه؟ محدبة. بيقولي فتجمعت الأشعة وتكونت لها صورة مصغرة جدا على بعد 20 سنتي من المركز البصري. لما تتجمع الأشعة في نقطة وتكون الصورة مصغرة جدا، يبقى أنا هنا واقف عند البؤرة، يبقى ده البعد البؤري. عين. يبقى بعدها البؤري كام يا شباب؟ 20 سنتي. طيب تعالوا بقى نشوف ازاي هنرسم الصورة. بتاعة الجسم. المفروض ان انا عندي العدسة، عدسة محدبة، البعد البؤري 20، والمركز كده هيكون ب40. طب هو عايز الجسم يقف فين؟ عايز الجسم يقف على بعد 10 سنتيمتر من العدسة. 10 سنتي يعني فين؟ يعني قبل البؤر. طب تعالوا نشوف مع بعض الصورة.
المتكونة للجسم لما يقف قبل البؤرة. الشعاع الأول زي ما اتفقنا بيخرج موازي وينكسر مارا بالبؤرة. الشعاع التاني بيخرج مار بالمركز البصري وينفذ على استقامته. ما تقابلوش الأشعة، لكن لو مدتهم على استقامتهم يتقابلوا في نقطة تقديرية خلف الجسم. طب خواص الصورة بقى. الصورة هتكون تقديرية معتدلة مكبرة خلف الجسم وفي نفس جهته من العدسة. شكرا ليك شاهين، شكرا أحمد عصام. جنى وأحمد وملك كانوا شغالين معايا تمام. تمام يا شباب، برافو عليكم. لو في أي سؤال عند حضراتكم يا ريت تكتبوه. شكرا على حسن المشاهدة، ما تنسوش اللايك والشير وتعملوا اشتراك وتفعلوا زر الجرس علشان يوصلكوا كل جديد.